رحم الله شهداء الوطن وكل من مات في سبيل الدفاع عن أرضه بأي شكل من الأشكال. الفلسطينيين باعوا أرضهم فكرة متداولة بين شوية ناس يمكن ما يعرفوش الصح ده إيه، أو بسبب تزييف الحقائق من الصهاينة كعاداتهم مش جديدة يعني، بس عايزين نعرف يعني إيه صهاينة أصلا في البداية كده قبل أي حاجة، لأن في فرق كبير قوي بين كلمة صهيوني وبين كلمة يهودي، وهي فكرة سياسية عنصرية بحتة تهدف إلى العودة إلى أرض الوطن أو أرض الميعاد حسب كلامهم يعني، وإعادة بناء هيكل سليمان. وفكرة الاسم في حد ذاته جاية من اسم جبل في جنوب القدس اللي بيدعوا إن اسمها أورشليم، والجبل ده اسمه جبل صهيون. المهم الحركة الصهيونية دي اتأسست سنة 1897، ودي كانت بداية الدعوة لإنشاء كيان صهيوني يهودي. وفي هنا حتة كده، وهي إن مش كل اليهود صهاينة، بالعكس في يهود معارضين تماما لفكرة الصهيونية أصلا، لأن بعض اليهود في اعتقادهم إن المفروض يأسس دولة قائمة ليهم هو مسيحهم المنتظر اللي اسمه عندهم همشي. في واحد بقى اسمه هرتزل، ده مؤسس الحركة الصهيونية. في الوقت ده كان القائم على حكم فلسطين هي الدولة العثمانية تحت حكم السلطان العثماني عبد الحميد الثاني، وهرتزل راح له وعرض عليه 20 مليون ليرة عثماني، رقم كبير للسلطان. بالنسبة له عرض حلو انه ياخد الفلوس لانه كان بيمر بفترة مش ولا بد كده وكان محتاج الفلوس قوي، بس يرفض من هرتزل وما يرضاش وما يقبلش بالعرض ده. وساعتها هرتزل اتأكد ان السلطان عبد الحميد مش هيفرط في الارض وبالاخص لليهود او تحت مسمى الحركة الصهيونية. فهرتزل ساعتها قال خلاص كده اكيد فكرة فلسطين تقريبا مستحيلة ومش هنعرف نعمل وطن قومي هناك، فكان بيفكر يشوف مكان تاني الا وهو قدامه حل من الاتنين، يا اما اوغندا يا اما الارجنتين. والموضوع هنا اسهل شويه عن فلسطين لان دول في اوروبا اصلا، فمن السهل شويه انه يقدر هو واليهود مؤسسين الحركه الصهيونيه انهم ياخدوا مكان في حته منهم. بس ويت، يعني كان الاتفاق في الاول او الاختيار كان بيتم بين 3 اماكن، اوغندا والارجنتين وفلسطين. اشمعنى فلسطين مع انها مش في اوروبا اصلا وكمان دوله قائمه عليها ناس عايشين مفروض من اصل الكنعانيين من كام الف سنه؟ ليه بقى كانت فلسطين من ضمنهم؟ دول يهود، وفي التوراه في سفر التكوين المفروض ان ربنا وعد سيدنا ابراهيم بارض فلسطين ليه ولنسله للابد. وهنا تاتي المفارقه، من نسل سيدنا ابراهيم اللي ربنا وعده ان الارض ليه هو ونسله للابد سيدنا اسحاق وسيدنا اسماعيل برضه، وسيدنا اسماعيل هو ابو العرب. يعني هنا المفارقه وان الارض دي للعرب مش لليهود. ده لو على حسب كلامهم، لو هنتكلم في الادله والحجج الدينيه اللي بيقولوها في اي حاجه والمبرر اللي دايما بيقولوه، يعني لو ربنا على حسب كلامهم وعد سيدنا ابراهيم هو ونسله بارض فلسطين، يبقى من نسله سيدنا اسماعيل اللي هو ابو العرب، اللي برضه هنرجع لنفس النقطه اللي هو العرب برضه حقهم في الارض دي لو هنمشي على كلامهم يعني. وبعد استسلام هرتزل لفكره اوغندا او الارجنتين الحركه الصهيونيه كانت لسه متمسكه بفكره فلسطين، حتى بعد رفض السلطان العثماني هرتزل قال لهم انها مش هتنفع عشان السلطان مش راضي ومش هيرضى. لو بتتكلموا على اسطوره ارض الميعاد احنا ممكن نجسدها في اي ارض عادي، التوراه بتاعتنا والكلام بتاعنا ممكن نقول على اي ارض ان دي ارض الميعاد، سهله يعني. فقالوا خلاص مش مهم فلسطين، روح اوغندا وخلاص. فهرتزل مات بسبب التهاب رئوي. فالحركه الصهيونيه كده كده مستمره. بعد موت هرتزل سنه 1904 يجي قائد تاني للحركه الصهيونيه اسمه وايزمان، وده اصلا يهودي روسي. ولما هو بقى قائد الحركه الصهيونيه بعد هرتزل فضل مصمم على ارض فلسطين انها تبقى وطن قومي لليهود، وقدروا ان ياخد رفض على فكره اوغندا مع انها كانت سهله ان هم يعملوا وطن هناك يعني. وانجلترا في الوقت ده قالت ان فكره ان يقوم وطن قومي لليهود في فلسطين دي فكره مش هتتحقق، عايزين وطن قومي نشوف لكم حته من اللي هي تحت حكم بريطانيا، انما فلسطين دي دوله قائمه مستقله عايش فيها ناس وبره عن الحروب والجو ده. لغايه لما قامت الحرب العالميه الاولى فاليهود قالوا احنا نشجع الكسبان واللي لنا مصلحه معاه، ولما نقف معاه في الحرب هو ساعتها هيكون قوه عظمى وساعتها هيدعم مشروعنا القومي. ودارت حرب فيها الدوله العثمانيه مع المانيا ضد بريطانيا، فاليهود ساعتها دعموا بريطانيا لان وضعها يسمح ومعروف ان هي اللي هتكسب وهتسيطر عليهم، والاهم على الدوله العثمانيه اللي فلسطين في الوقت ده تحت حكمها. فاليهود يدعموا بريطانيا ماديا وعسكريا، وكان اهم دعم من اليهود هو الدعم العلمي عشان وايزمان اصلا كان عالم كيمياء، فساعتها اداهم من علمه وطور لهم الاسلحه بتاعتهم، وخلى الانفجار العادي اللي بيطلع من الاسلحه بتاعت الانجليز مش الدبل ده خلاها التريبل 3 اضعاف الضربه، وزود كفاءه السلاح وخلاه يستحمل اكتر. فهنا جميع الاطراف مستفيده، انجلترا بقت اقوى في الحرب وهو زمان بقى له مكانه كبيره في بريطانيا، وتم تعيينه في مخابرات البحريه الملكيه وبقى مسؤول رسمي في الدوله وليه مكانه كمان. وفضل وايزمان واعوانه في الحركه الصهيونيه يلحوا على بريطانيا تدوم فلسطين، بس وسط كل ده في وزير يهودي اسمه مونتاجو، وده كان شايف ان الدعوه الصهيونيه هتبقى اكبر كارثه حصلت لليهود في حياتهم، بل وهتبقى لعنه كبيره لاسباب كتير، منها ان بالطريقه دي هيحصل عداوه كبيره بين بريطانيا والعالم العربي الاسلامي عشان اخواتهم اللي من دمهم بيتشردوا قدام عينيهم بسبب بريطانيا وبسبب اليهود، وبالتالي اليهود برضه هيبقوا مكروهين اكتر من الاول لان هو اتكتب عليهم يتوهوا في الارض ويعيشوا بلا ارض او وطن.
بسبب عصيانهم لربنا. فمن ناحيه دينيه برضه هم بيخالفوا الدين، يعني سياسيا ودينيا وانسانيا الحركه الصهيونيه دي اقذر حاجه اتعملت في التاريخ. وكمل كلامه وقال ان اليهوديه دي اصلا من المفترض انها ديانه مش دوله، يعني اي ارض، الدين ملوش مكان محدد يعني، وحال منتجه كحال بعض اليهود اللي مؤمنين تماما بالفكره دي، وان الدين مش وطن، الدين لله في اي وقت في اي مكان. وقت الحرب العالميه الاولى في سنه 1916 كان بيحصل مفاوضات بين انجلترا وفرنسا على توزيع الاراضي اللي تم الاستيلاء عليها واحتلالها، او اللي بقت تحت حكم بريطانيا في الوقت ده. وكل جهه منهم خدت دوله من اللي كانوا تحت حكم الدوله العثمانيه، واللي منهم فلسطين. بس فلسطين ما راحتش لفرنسا لوحدها ولا بريطانيا لوحدها، دي كانت شركه بين الاثنين لاهميتها الدينيه وقربها من قناه السويس. والقدس هتكون لاول مره بعد كام سنه تحت حكم الاوروبيين تاني، بعد اخر مره من ايام الحروب الصليبيه. بس بريطانيا مش عايزاها تبقى مشتركه بينها وبين حد تاني، ده عايزاها لوحدها ملهاش شريك. قامت بريطانيا مكلمه وايزمان وقالت له تعالى نديك فلسطين، وده عشان بريطانيا تدي اليهود فلسطين وساعتها اليهود هينفردوا بيها، بس في نفس الوقت هتبقى تابعه لبريطانيا برضه، وفرنسا هنا مش هيبقى لها سلطه عليها، وهتبقى فلسطين تابعه لبريطانيا شكلا وموضوعا، بس عايش فيها شويه يهود. بس في مشكله، وهي ان فرنسا مش هتوافق بالسهوله دي. فاليهود ساعتها هددوا فرنسا ان لو ده ما تمش احنا نوقف الدعم وقت الحرب. ففرنسا ساعتها قالت نصا ان فرنسا تشجع او توافق على احتلال اليهود في فلسطين، نصا احتلال يعني قالتها صريحه. لغايه لما في سنه 1917 يطلع وعد بلفور واللي بيخاطب فيه اللورد روتشيلد. مين روتشيلد؟ باختصار شديد الموضوع كله يتلخص في الجمله دي: لو معاك سلاح تسرق بنك، ولو معاك بنك تسرق العالم. عائلة روتشيلد دي عائلة يهودية بس من أغنى العائلات في العالم في الوقت ده. العائلة دي هي اللي كانت ماسكة اقتصاد أوروبا كله، واقتصاد أوروبا هنا هو اقتصاد العالم أصلا، ودي أغنى عائلة في التاريخ. وطالما هم يهود فهم أكيد أكبر داعم للمشروع القومي اليهودي الصهيوني. فكده الموضوع دخل فيه روتشيلد، فخلاص هيبقى ليهم وطن قومي كده كده ومش هيحصل خلافات. بس وعد بلفورد كان بينص على إن اليهود هيفضلوا محافظين على حقوق غير اليهود في فلسطين. الصهاينه بيقولوا كده، وكأن الفلسطينيين اقليه هم اللي جايين عليهم، يعني الفلسطينيين صحاب الارض واليهود هم اللي جايين عليهم يعني. طبعا ده مش صح، احتلال واضح وصريح تحت اسم الحركه الصهيونيه. ومن ساعتها احتلال الصهاينه لفلسطين بقى في عدم احترام للفلسطينيين واهانه وضرب واعتقال، مع ان فلسطين هي ارض الفلسطينيين، ولا وجود لاي حاجه ولا اي دليل يقول ان في حاجه اسمها اسرائيل اصلا. ده شبه كيان جاي من كل حته في اوروبا، مطرودين من كل مكان حرفيا، جايين على ارض ملك ناس من الاف السنين. لا والبجاحه كمان دول بيقتلوا فيهم، ولما الفلسطينيين يردوا الضرب عليهم بيقولوا عليهم ارهابيين ومجرمين. عدد ضحايا الكيان الصهيوني ما يجيش 1% قصاد عدد ضحايا فلسطين اللي كل يوم بيموت لهم قد كده بشكل مباشر او غير مباشر. قطع الكهرباء والميه وضرب النار والقصف المتواصل دي حاجه لا تمس الانسانيه بشيء. اليهود من طبعهم الغدر، قالوا يهجروا الفلسطينيين من بيوتهم وامروا يسيبوا مكان حفاظا على ارواحهم. ساعتها الكيان الصهيوني بدا يقصفهم في كل شارع حرفيا. في اماكن بعد القصف اللي حصل من كام يوم ده الاماكن دي مفيش ليها ملامح دلوقتي، وثيقه او وعد زي ما بيقولوا من 67 كلمه شال دوله متاصله من الاف السنين وجاب كيان محتل تاني مش باين له ملامح اصلا. وعد بلفور اللي كان بينص حتى على احترام غير اليهود في الوطن القومي اللي هيقام في فلسطين، وركز في كلمه في فلسطين. الوعد ده راح فين؟ الواجب علينا ان احنا نوعي الناس ونعرفهم ايه اللي حصل والقصه كامله. ومن راى منكم منكرا فليغيره بيده ان لم يستطع فعليه بلسانه. اخر حاجه لو معرفتش فعليه بالدعاء، بس طالما لسانك بيتكلم ما توقفش وتكلم وقول الحق. مفيش محايده في الظلم، يا اما انا مع الظالم وبنصره يا اما مع المظلوم وبسكته بايده. احنا في عصر دلوقتي السلاح الاقوى من البارود والصواريخ هو السلاح الاعلامي والسوشيال ميديا. خد الفيديو شيره على اوسع نطاق، فرجوا لاولادك لاخواتك الصغيرين، وعوهم بالقضيه واللي حصل عشان ما يجيش في عصر تاني احنا مش موجودين فيه الصهاينه زيفوا الحقيقه ونسلنا يصدقوا. لو معاك لغه تانية غير العربي خد الفيديو هو وقولها بلغتك انت وانشره في كل حته، يمكن يوصل لحد متسيطر عليه فكره الصهيونيه من لاعب كره بيدعم الكيان ولا حاجه وهو بيتفرج عليه واتاثر ووصل له معلومه غلط. الفيديو ده ينفع انه يعاد استخدامه باي شكل، مفيش عليه حقوق ملكيه. الحق علينا ان العالم كله يعرف القصه الحقيقيه للصهاينه مغتصبين الارض. وبس كده، عاشت فلسطين حر.